نقول لك كمال المولوديه على بالك شحال مره نهضروا عليها فهمت. والتاريخ نتاعها سي ليستوار. ليستوار ما كانش حتى واحد اللي خاطر ليستوار كبير، سي غروند ليستوار. كل حاجه عندها ليستوار تاعها، كيفاش خلقها، كيفاش جاب الدراهم، ما جابش الدراهم. سمعت الناس يقول لك فلان وفلان، خالته هي اللي عطات له. لو كان ماشي خالته ما كانش المولوديه. انا نقولها لك، كان ماشي خالته اللي عطات له 150,000 باع 3 دويرات نتاعها في القصبه باش يخلق المولوديه. فهمت؟ سينو ما كاش، ما عطاتلوش الدراهم، ما عندوش، ما كاش دراهم. هو قليل هذيك عاود ولا كي راه عاود ولا كي ولا صاب المولوديه سسبوندو. سما خوه احمد او احمد هو دوزيام بريزيدون تاع المولوديه. ما عرفش كيف لي بيي دي زيشيونس، لوكاسيون تاع ستاد، لاسيورونس، شحال من حاجه. لا كوميسيون هذه سبوري كولتورال حبسوها. فهمت؟ كي ولاو 1924 سقسى اخوه قال له يا احمد كيفاش هاي المولوديه؟ قال له ما كان حتى مولوديه، هم حبسونا. علاش؟ قال ما خلصناش. كي راح هو لا بريفكتور شاف البريزيدون تاع لا كوميسيون كولتورال سبورتيف قال له نا vous êtes en retard de payer les échéances. قالوا حتى جوز في لا كوميسيون ونشوفوا. هو خاف ولا يحسب ديسو كومبليتمون. كي خرج من لا بريفكتور تمشى راح كيما لوتيل اليتي، شاف الكولونيل اللي كان معاه في الكازيرنا قال له واش راك دير هنايا؟ قال له حكى له، قالوا جيت على بريفكتور، حكى له الماء، قال له ريفوني افيك ما. عاود ولا دخلوا لا حكم البريزيدون تاع لا كوميسيون قال له ودي لي ميليتير يفيان سورتير وما يعرفش هذا خوه ما يعرفش كيفاش يخلص. حاسوا نزيروا شويه قالوا فوالا يفو بيي 950 فرانك بور كي ريديمار لو كلوب. دونك مانيش عارف مين جاب 900 ولا خالته زاد عطات له ولا مانيش عارف. ما هو ما قالش قال لك جي بيي 950 فرانك باش ديمارات المولوديه. اونتر لو طون الغوفرنور كتب البريفي دالجي، والبريفي دالجي كتب الكوميسار تاع USND خاطر المولوديه اللي تي لوكاسيون تاعها في بلفور في الحراج التيران تاعها. كي قالوا الكوميسار قالوا فوالا جو فيان دو ريسوار ان اوردر من عند لو بريفي يفو ريكروتي 4 ou 5 اوروبيان معاك في الستاد في الكلوب. قال له جي داكور افيك فو. قال له مي سي فو بوفي ميدي دو ريكروتي 4 ou 5 اوروبيان، ريكروتيهم لي انت وجيبهم لي. الكوميسار حصل قال له بون اليزي ابخي اون فوا فوا. هو كي خرج من الكوميساريا بدا يخمم قال لك دوك سيرمون يفون نو سانكسيوني، يا يحبسونا يا يصيبوا لنا السبه. قعد هكذايا باش نقول لك على البور جوردان هذايا سي ان ارجنتان. كيفاش جابوا؟ كان خرج من الدار راح مديت جامع كتشاوه، كانت جليسيا زمان، صابو قاعد فاغابون. راح لي قالوا تي سي جوي او بالون؟ قال له وي. قالوا تي سي؟ قال له وي جو سي جوي. دا الحمام كتشاوه غسل له، هو طلع للدار راح جاب حوايجو لبس له ولا يبيتوه في الحانوت تاع باباه اللي كان جيرون تاع الدخان، ولا يديه للصطاد يونطريني. قال لي خرج لي جن اريا سونطا، خرج لي جن. قال لي تما سلكت بديت نريكريتي بشويه وزدت ريكريتيت الجول برونكي جول يمه طليانيه ايتي لو غوا دي بينالتي. هذا برونكي هذا صافي زوج يسمى لا بي ريكريتي بالبور وهذا برونكي. قال لي وحبس الاخرين ما يحبوش ومن بعد سهل ضربوا عليه النح. كيما نقولوا ابري دي زاني تاع كيما نقولوا تاع المولوديه كيما نقولوا كان اللي كيشوفوا كيف تشوفوا الوضعيات تاع المولوديات ها؟ الوضعيات تاع المولوديات اكتويلمون. شحال ما نقول لك حنا كيما لي سوبورت انا نتبعوا في هاد لي ديريجون ونتمناو ان شاء الله يجيبوا لنا غير الخير الحق كيما مسيو حيرش. وانايا انا باش وليت نهضر l'histoire du مولوديه خاطر ما نقول لكم الصح ils m'ont interdit de raconter l'histoire du مولوديه. ils m'ont interdit. لي جورناليست جاو لي حتى للدار قالوا يا ودي سامحنا، قالوا لنا ما تزيدوش تعطيو له يهضر، خليوه يهضر. سي غراس مروان هاوليك هدايا
c'est grâce à lui qu'il a voulu connaître l'histoire des Mouloudia. يعرف التاريخ تاع المولوديه نتاعهم تاع التاريخ تاع لي جون. اديته للقطار وين مدفون بابا حب يشوف القبر، اديته وتم حكيت لهم كيفاش صارت ليستوار تاع المولوديه هايليك، وخدمها وحده، ما يقولش كان معاه فلان وفلان، سي با فري. إلا في لو ستاتيو تاعو وحده، إلا بري كونسي دادمينستراسيون وحده، حتى واحد ما يحب يعاونه، حتى واحد. الاسوسياسيون تاع المولوديه لازم تتبدل، سي كان غون كي ماشي ديما لو باب. واش تحب الناس لا بليبار دي جون فال فالسيفي ليستوار دو مولوديه، لا بليبار دي جون فال فالسيفي، وحدهم يسميو فلان وفلان وفلان. البارح ضربوا لي من اسبانيا قالوا لي قرينا حد الانترنت خرجت البارح، قال لك قالوا باللي محسوب سي غاس سا سور اللي عطات له الدراهم، ماشي سا خالته. انا شحال مره نقول لهم خالته، هاو شاد خالته خالته خالته، نهار كان وانا نعاود ماشي. وان شاء الله مع لازم نديروا اليد في اليد مع لي سيبورتر، مع اللي يجي نعاونوهم هذيك لوبوزيسيون. انا سوي كونت لوبوزيسيون، راني نقول لكم ما نحبش لوبوزيسيون. اللي يحب لوبوزيسيون اخويا، اللي يحب اوبوزيسيون يكري كلاب وحده تاريخ، يدير يكري، يروح يكريه يديروا على اسمه، ما يحطهاش مولوديه، يحطها على اسمه ويلعب على روحه، واحد ما يحكم فيه باش يدخل لي انا في المولوديه يقول لك انا جو سي لوبوزيسيون. علاش تي لوبوزيسيون؟ اسكو نو سوم ان غوفرنمون المولوديه؟ سي ان كلوب دو سبور، هذا ما كان. بالنسبه تاع المونيتوريا تاع الفوت كيما قال، اسكو لا بوليتيك جديده تاع لا فورماسيون سا تجيب دي ماركات؟ نجيب ان شاء الله، نجيب لا فورماسيون. قلت لك يوغا بوكو دو شوز ان شاء الله، دابخي لا في دو روت اللي عطاها لي مسيو حيرش، يوغا بوكو دو، انا نقول لك طريق كالكو شوز دو فورميدابل. Qu'est-ce que ça représente pour la famille? La première promo, la promo. C'est un honneur, c'est un honneur. سمعت شرف كبير. ماشي سي كيل شوز دو غران، سي بور لا بروميير فوا دون في المولوديه، سي لا بروميير. Ça aujourd'hui reconnaissent le père du Mouloudia. C'est le père du Mouloudia. Le fait اللي راهم عاودوا يعيطوا لا فامي او في ريبريزونطون تاع جازولي. Bon, Ami Mouloud Jazouli, باش نقول لكم، Ami Mouloud Jazouli né le 21 février 1914. 1921 شحال صافي؟ 7 سنين. Il a commencé بدا في المولوديه en 1930 مع بابا. بابا هو اللي قراه، علمه كيفاش يدير لادمينستراسيون، كيفاش لا كونطابيليتي، كيفاش كلش. سمعت؟ ومن بعد عمي ابراهيم درديش الله يرحمه كيف il est né en 1907. عمي ابراهيم درديش 1907 21 كانوا عنده 14 سنه. سيتي ميليتون دو بروميير. بدا يلعب في المولوديه en 1928. عمي ابراهيم درديش il avait 21 ans. فهمت؟ هاكو تفهموني مليح واش راني نهضر. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ فهمتوا؟ الو عمي ابراهيم كان فوتبالر، وراح هو مع جماعه راحوا لو كارت دو فينال دو لا كوب دافريك. كان ميسو عمي ابراهيم، ياماران، البور، برونكي، الاسكندراني، فهمت؟ كانوا دو فرير اسكندراني، كانوا الجماعه. عندي تصاور تاعهم في الطوموبيل، اليد في اليد باش الفريق هذا يطلع كيما زمان، كيما في وقت بطروني بن شيخ هذاك، لازم كاع نشوفوا هذوك لي ماتش، نعاودوا نشوفوهم ان شاء الله، ان شاء الله بربي نعاودوا نشوفوهم. وهذا العام هذا ما نروحوش بعيد، هذا العام ان شاء الله على حسب ما نشوف سي دي بون ريزولتا اون فافوا. والله هو شوف، نهضر على الحدث هذا اللي هو حدث كبير ونهار كبير اليوم، وين يعني درنا هذا الحدث هذا ماهوش من باب الصدفه. نتفكروا المولوديه كمؤسسه، المولوديه سي اون انستيتيسيون. اليوم كاين لينوغيراسيون تاع لو ديبي دي طرافو تاع السونتونير اللي هو يشرف عليه سيد كوا عبد النور مع سيد ودينا مجيد، وربطنا بهذا الحدث هذا بالشبيبه. علاه؟ باش نبينوا واش يقول لك، اون فا إليستري، نعطيو يعني الرمز نتاع لو باسي
لو بريزون اي لافونير تاع مولوديه، باش نقولوا باللي المولوديه هذه بهذا الكومبيس فوت مولوديه هذا وين راح نحكموا قريب 500 ولد 500 ولد، ماهوش باش نفورميو المولوديه. حنا ماذا بينا نعاونوا لا جوناس الجيريان توت اونتيير، سيتادير لو تو فنون اللي يجي مرحبا به. علاه ثاني ما تكونش عندنا لا بريتونسيون باش نفورميو يعني دي جوار نقولوا دو نيفو ولا اني ليتيزم اكسيسيف، نو. حنا نعطيهم قاعده تربويه اون باز ايديكاتيف اللي ميم الا ما نجحش كلاعب كره قدم يكون يعني ان ناتر ان نون بوزيتيف بور لا سوسيتي سور ان بلو سوسيال ايديكاتيف اي سبورتيف. هو شوف يقول لك يعني هذا سي ان سلوغو يستعملوا به يعني لي زيكسبير اون فوتبول. يقول لك لابرونتيساج دون الفوتبول ديبي توجور طار مي جامي تروتو. واش حب يقول؟ قد ما نحكموا الولد صغير نقولوا باللي واش يقول لك سي با تروتو، يعني ما حكمناش قبل لاش تسمى قبل لاش تاعو. دائما قد ما نبداو يعني ان لاج تري بريكوس قد ما مليح الولد وقد ما تكون النتيجه احسن. دونك حنا بدينا مع لي بريسكولر هذو تاع 5 سنين، كما كنا نقدروا نبداو مع لي 4 وان شاء الله في المستقبل بالك نبداو نديروا مع تاع لي 4. علاه الولد يخدم الاج دو 5 يوصل في ليكول دو فوتبول يوصل لو مينيم شحال عنده خبره؟ عنده 8 سنين خبره، 8 طون داكتيفيتي، 8 طون دو براتيك، 8 طون ديكسبيريونس. C'est-à-dire, est-ce qu'on peut d'apprentissage, c'est-à-dire comment on peut imaginer l'oud libre à l'âge de 5 ans, en minimum, عنده 8 ans d'activité, d'expérience, à 18 ans, عنده le double, c'est-à-dire 13 ans, 5 ans, عنده كامل بصفة عامة 13 سنة خدمة. واش من النيفو تاعو؟ لي بايمون شوف يا جماعة، حنا لو بايمون هذايا راح نديروه رمز، يعني واش يقول لك شغل سامبوليك برك، بس حنا عندنا لي شارج وعلى بالكم كلكم باللي 5 جوي يسمى راهو مكري اون لوكاسيون، وعندنا دو كرون شارج، هذوك لي شارج ماشي من الدراري اللي رايحين واسم، نعطوا لهم اون دوتاسيون ديكيبمون نلبسوهم، وعندنا ثاني لي زونترينور ابي، عندنا واش يقول لك لي زاسيورونس، عندنا يعني كاين ماتيريال بيداغوجيك، دونك عندنا كوم سيرتان شارج اللي يكون في متناول يعني الجامع، خاصة على بالنا باللي المولودية عندها شوف نورمالمون يكون في متناول الجميع على بورتي دو تو الموند. دونك إلا فريمون كاين دي كا سوسيو اون اي بري افير دي كونسيسيون. هاو كيفاه حنا شوف عندنا دو 5 à 13 ans عندنا اون اني دو بري فورماسيون، ومن بعد يقولوا لا فورماسيون بري سكولير، ومن بعد عندنا لا فورماسيون سكولير دو 6 à 13 ans. La formation, la période de 6 à 13 ans, c'est la période la plus importante dans la formation d'un joueur de football ou d'un sportif en général. Parce que l'âge scolaire, c'est l'âge où, je suis un peu scientifique, mais معليش, le cortex cérébral تاع الولد يبدا الديفلوبمون تاعو de 6 à 13 ans. À 13 ans, il s'achève, que l'achèvement du cortex cérébral. C'est-à-dire, la période de 6 à 13 ans est très très favorable pour l'apprentissage, l'enregistrement. يعني يقول لك d'une gestualité, l'enregistrement ثاني تاع شوف نعطيك un exemple. الولد de 6 à 13 ans عنده c'est comme une grande armoire avec des casiers vides. Il faut les remplir. Donc حنايا bien sûr avec une base bien sûr méthodologique, ما نساوش. méthodologique en fonction des tranches d'âge. Donc عندنا واش يقول لك programme هذا de 6 à 13 ans, il est très favorable pour l'apprentissage. Oui, bien sûr, mais حنا la priorité تاعنا parce que il y aurait il y aura une excellence. عندنا لي جوار هذوك نقولوا لي جيني ولا لي دوي ولا لي سور دوي، يعطيك الصحة سو كي ايماج فوالا هذوك اون فالي بروندر لا بارتي عندهم بروغرام سبيسيال. سي هذوك حنا اون فالي واش يقول لك اون فا اليمونتي لا كاتيجوري مينيم ديريكتوم. سي لا بريوريتي. حنا وني مولوديه هما ثاني اون ترافاي بور المولوديه. هذا سي يعني حاجه مفروغ منه. هذا سي le jeune a le plus important aussi, si ensuite c'est la prise en charge minimum. Oui. حنا شوف حنا البروغرام تاعنا
السويفي ثاني. Oui, oui, شوف حنا on va faire une fois donc on va prendre en charge l'enfant de 6 à 13 ans. خلينا من l'année préscolaire. Il aura un passeport. Le passeport هذاك واش فيه لا فورماسيون تاعو واش دارها في الاسكولا. واش يقولوا يعني هكذا لي كاليتي تاعو بريبونديرونت معك ربما من لي فيبلس تاعو ربما يعني كاع تو سكي كاركتيرستيك واش يقول لك كاليتي دو لونفون يفا تيت نوتي سور ان باسبور يعطيك الصحه ومن بعد هو يحكموا دارهم منين عندهم واش اون سوم دانفورماسيون كي بو يعني لارجومون لوي فير كومبليتي لا فورماسيون بور نو ولا غير سيت اون ديكوفيرت والدراري هذوما à 5 ans par exemple on peut pas établir un programme ou élaborer un programme وقا نتبقوا على الدراري à 5 ans les enfants ont un besoin ou des besoins حنا on est obligé de répondre à leurs besoins c'est des besoins affectifs parce qu'à 5 ans il faut parler avec les enfants avec tendresse non avec passion donc auquel les enfants on était très attachés c'est-à-dire c'est comme une famille finalement 5 ans ما تقدرش تقول له تطبق عليه بروغرام وتقول له خدم هذه ودير هذه هو واش نقول ils nous ont fait découvrir leurs besoins c'était à nous de répondre à leurs besoins هو يعني ce qu'on a découvert في هذا l'âge de 5 ans c'est très vraiment c'est très important